نحن هنا الآن عند الباص السياحي، وهذا نقاط التوقف للباص السياحي. هنلاحظ من نقاط يبدأ من المسجد النبوي، ثم البقيع، ثم ساحة المناخة. النقطة الرابعة باب السلام، موقع غزوة أحد، مجمع النور، طريق سلطانة، مسجد القبلتين، موقع غزوة الخندق، مسجد قباء، محطة قطار الحجاز، جادة قباء. طبعا المسار بحرفية ويمر على كل النقاط السياحية في المدينة والتاريخية والمعالم. وهنا كذلك بيوضح لك بصورة أخرى كذلك هنا الشكل الأول، وهنا شوف كيف طريقة مرور. طبعا الطريقة تحجز التذكرة، ثم بعد ذلك تنزل، وهو لمدة 24 ساعة، وتركب مرة أخرى بالآخر، وهكذا.